Enregistrement widadclub.com. فيعني اول حاجة الكل تبع عليهم المباراة ديال الديربي، فدازت المباراة في واحد الاجواء عادية كنا مستعدين ليها الحمد لله. دخلنا عازمين باش نحققوا واحد النتيجة ايجابية. جات la blessure ديالي انا في واحد الدقيقة اللي ما كانش كيسمح لي كما نقولوا باش نخرج باش نبقى مآزر الزملاء ديالي. هادشي اللي قسم الله وزين الكتاب والحمد لله. الضربة يعني بزاف كما قال لي الدكتور، قال لي عندك واحد جوج ديال السيمانات، سيمانه ولا جوج ديال السيمانات، ومن بعد غادي تاخذ التداريب ديالك عاديا مع الزملاء ديالك. اليوم كما كتشوفوا الوداد كانت سيد المباراة. زكريا زعما انا oui. الطبيعة ديال الاصابة، شنو هي الطبيعة الاصابة ديالك، وايضا المدة الغياب اللي فهمت اسبوعين اللي يمكن غتغيب ابعد تقدير. هو يعني شوية تصحت في l'adducteur ديالي، وقال لي الدكتور يعني ماشي شي حاجة اللي غادا شي حاجة اللي صعيبة، شي حاجة زعما كنقول له شي حاجة عادية ان شاء الله. قال لي عادي واحد السيمانة او جوج ديال السيمانات، ومن بعد تاخذ الدوايات ديالك وهذا وترجع تدرب مع الاصدقاء ديالك عادي. اذا نخليو كلمة اخيرة للجمهور الرياضي، تفضل زكريا قبل نودعو. Enregistrement widadclub.com. زكريا تفضل كلمة اخيرة، يعني نخلو كلمة مفتوحة. انا غادي اش غادي نقول لك، كنشكر الجمهور ديال الوداد البيضاوي على المساندة ديالو بصراحة، يعني كلنا تأزمنا في هذيك تسجلت في هذيك الدقيقة وكيتسجلت بهذيك الخطا، لان بصراحة الكره كانت ديالنا، حنا ما غاديش نلوموا اللعابه او لا هذه، فكنشوف بان يعني حشومه الكره ديالنا تيلعبوا هما normalement خصهم يردوا لنا ال touche ديالنا. من بعد كنشوف تيلعبوها بالزروبه كيماركو هدف ديال التعادل، الرجاء ما يعني ما خصهاش بحال هاد المسائل اللي داروا اليوم. الجمهور ديال الوداد البيضاوي كان اللعابه ديال الوداد البيضاوي كانوا الكل تبع المباراة ديال الوداد البيضاوي، كان هو الاقوى وهو الاخطر، وتسيدنا المباراة من البداية ديالها. ما كتبش نحققوا واحد النتيجة ايجابية اللي هي 3 نقاط، ان شاء الله غادي نعوضوها في المباراة ديال. اذا شكرا لك، شكرا زكريا، تفضل امين. Enregistrement widadclub.com.